ها يا خويا، بدل ما تجيب لأمك حتة الذهب بتحطه في سنانك. الذهب لناسه يمه، ده أنا لو أطول أغزله كيف الجلابية اللي لابسها ولفه عمه فوق راسي. خد بالك الذهب له شيطان، بكرة ياخدك تحت الأرض ويولع فيك في نار جهنم. أوعدك أول ما أقتل موسى أشيل سنتي وأعملها عقدة ليكي. إيه اللي بقوله ده يا ضنايا؟ خاف عليك، بعد عن موسى خالص، مالكش صالح بيه. موسى خلاص لبس توب عزرائيل وزعج. يا ربي يا ساتر. إيه يا همام؟ يا ساتر إيه؟ بعت لك كتير ودلوقتي افتكرت تاجي؟ هذا يا نوفل، زنك ده ورا مصايب، ربنا يكفينا شرك. أقصر الحديد، أديك عنوان تديه لموسى وتقول له أختك شفيقة في المكان ده. دي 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 السم اللي بتسمه في ودني ده يلعب أبو الشيطان اللي جابك. تغلط شي، أنا تعبت وزهقت من شفيقة ومن موسى ومن حدوتتهم كلهم، ولو ما وصلتش الحديد ده لموسى هقول له مين اللي كان يمطله كل الشهور دي. سيبك من اللي فات وتجوز شفيقة، وبدل النار يبقى فرح، بدل الصراخ يبقى زغريت. اسمع يا نوف. اسكتي ولا كلمة. قلت لشفيقة بس هي رفضت. صلي على النبي، صلي على النبي، وبكرة ولا بعده أفوت عليك ونتحدث تاني، تكون فوق طرقت من فراسك. لا بكرة ولا بعده. موسى يعرف مكان شفيقة، فاهم ولا لا؟ ولا واللي خلق الخلق انت عارف نوفل هيعمل ايه؟ ما تسمعش كلامه يا همام. يا همام روح يا همام. يا اولاد لا اسكتي، اسكتي يا امه. انت كفايه. عايزه مني هم ايه؟ اه يا ابو، عايزه مني هم ايه؟ عملوا لك ايه يا امه؟ طول عمرنا واحنا عايشين وسطهم غلبة يا امه، طول عمرهم وهم يقولوا علينا المساليب، والغجر يقولوا عليك رقاصة، وقولوا انت الرقاصة. عايزة منهم ايه؟ عايزة من واحدة خاطية. قطع لسانك، شفيقة عمرها ما كانت خاطية. وايه وانا كنت رقاصة ودلالة وخدامة ومرضعة، وياما مسحت بيوتهم وربيت لهم عيالهم. عشان ايه؟ عشان اربيك، عشان اخليك مش محتاج لحد. لكن ايه؟ ايه اللي خدته منك غير القسوة وقلة القيمة؟ ليه يا ابني؟ ليه يا ضنايا حتة مني؟ ليه؟ ليه ما خدتش من ابوك غير كل الوساخة؟ ماله ابوي يما؟ ابويا اللي ستر عليكي واتجوزك بدل ما كنت جوه الطين يما. انت وهم علي يما، علي. انا عايزك انت يا حبيبي. لا يا عايزك في ظهري، ما عايزكش. لا يما احجل يا نوفل.